مساء الخير على كل مشاهديني. النهارده هكلمكم عن حاجة مهمة أوي أوي. عن ايه؟ عن موضوع الشخير. ناس كتير بتقلق. واحد لسه باعت لي على التيك توك بيقول لي انا خايف لمراتي تطلقني عشان موضوع ان هو بيشخر، زي ما شفتوا انتوا فيلم هاني رمزي وحاجات زي كده، وشخارة ومش عارف ايه وخلع وزي كده. فالنهارده هنكلمكم عن موضوع الشخير. اسبابه ايه؟ اسباب موضوع الشخير اسبابه كتير ومشاكله كتير. ممكن يحصل طلاق عشان الموضوع ده. فانت تابع الفيديو ده وشوف ايه اسباب الشخير. اول حاجه عشان تتخلص من الشخير ده، ليه في 100 سبب وسبب. اول حاجه، تاخد القسط الكافي من النوم. لازم تنام كويس عشان يمنع شخير. يعني انت لما يكون واحد تعبان لازم غصب عنه بيشخر، فانت لازم اول حاجه ما تكونش تعبان او تكون نايم كويس عشان تمنع الشخير ده. تاني حاجه، لو انت بتدخن او مدخن شره بيحصل مشاكل في الشخير. تالت حاجة، لو انت بتاخد منومات او مهدئات. المنومات او المهدئات دي بتعمل مشاكل في النفس، وبالتالي بتعمل ضيق وبتخليك انت نايم بعمق فمش بتحس بنفسك. رابع حاجة، لو انت بتنام على ظهرك. لو انت بتنام على ظهرك فبتحصل مشاكل في الفم وفي الانف. فانت يفضل انك تنام على الجنب. يعني النوم على الجنب ده احسن حاجة بالنسبة ليه، يمنع موضوع الشخير. خامس حاجة او سادس حاجة، موضوع انك انت السرير اللي نايم عليه تبقى المنطقه اللي فيها الراس دي عاليه، متبقاش واطيه. تمام. الحاجه اللي بعد كده، لو انت عندك مشاكل حساسيه، لو في حساسيه في الصدر او في الانف، دي برضو بتؤدي الى مشاكل في التنفس، وبالتالي تؤدي الى موضوع الشخير. الحاجه اللي بعد كده، انك انت لو عندك مشاكل في الجيوب الأنفية أو في المجرى الأنف نفسه، دي برضو بتعمل معاك مشاكل في التنفس. كده ممكن تهتم بيها وتسأل عليها في الصيدلية، إنه في لزقة بتتلزق على المناخير، دي بتوسع من التنفس أو بتزود التنفس عندك، فبيمنع الضيق في مجرى الأنف أو مجرى النفس. ففي لزقة بتتباع في الصيدلية بتتلزق على الأنف دي، وبالتالي أنت هتعيش حياتك عيشة كويسة، وتبعد عن موضوع الخلع، وتحافظ على حياتك وحياة سعيدة إن شاء الله.